وشوفوا بقى القصة يا جماعة في منتهى السلاسة وفي منتهى الوضوح، لأن احنا هنا يا جماعة بنتكلم عن عقيدة، بنتكلم على ثبات أمام الفتن، عشان لما تعرض هذه الفتنة من أهل الكتاب على المسلمين، أو إن أهل الكتاب نفسهم أو غير المسلمين اللي هم بيسمعونا دلوقتي إن شاء الله رب العالمين، وهم بيشوفوا الآيات يعرفوا وضوح الأمر. الموضوع مش سر غامض في الكون وكل الناس لازم تؤمن بيه وخلاص وإلا هم هيدخلوا جهنم، لا، الموضوع لازم يكون في منتهى الوضوح ومنتهى السلاسة، لأن الله عز وجل هيحاسب الناس عليه. كيف يأتي أحد يوم القيامة والله عز وجل يحاسبه عن شيء غير مفهوم؟ إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. شايفين يا جماعة التكريم لسيدنا عيسى عليه السلام؟ ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر، قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وهنا يا جماعة لازم نقف قدام هذه العظمة، أن الله عز وجل بيقول أنا لما أقول كن فيكون، وكذلك يخلق الله ما يشاء. شايفين الرواية دي؟ يعني عشان بس لما نتخيل المعجزة في سيدنا عيسى وولادة سيدنا عيسى وإزاي هو اتولد من غير أب، يقوم الله عز وجل يوضح لنا الرواية الإسلامية الحق من الله عز وجل، إنه كذلك الله يخلق ما يشاء وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. خلونا بقى يا جماعة بمنتهى الحيادية، أنا والله هحاول إن أنا على قد ما أقدر أخلي حتى نبرة صوتي غير متحيزة لشيء، مع أني طبعا أنا ممكن بهذا الكلام جدا، لكن هخليها لحضراتكم ونعرضها بشكل لمن يعقل، لمن يكون لديه بصر وبصيرة. الرواية الإسلامية بتقول الله عز وجل يخلق ما يشاء، لما يقول كن فيكون هكذا خلق سيدنا عيسى ابن مريم. أما الرواية النصرانية مثلا في الإنجيل بتقول إن الروح القدس، وهو إقنوم من الأقانيم الثلاثة في الثالوث اللي هو الله عز وجل ولكن في هيئة الروح القدس، حل على السيدة مريم، يعني غش السيدة مريم، مش حلول بشري ولكن حلول إقنومي، فحملت منه السيدة مريم سيدنا عيسى اللي هو ابن الله بلا خطيئة، اللي هو الله عز وجل في إقنوم ثالث أو تجسد في الإنسان وهو سيدنا عيسى، وظل سيدنا عيسى اللي هو الله عز وجل متجسد في الإنسان موجود في بطن السيدة مريم 9 شهور، وبعدين يتولد سيدنا عيسى ولادة عادية، وبعد كده يختن في اليوم 8 من بعد مولده. أنا حرصت يا جماعة إني على قد ما أقدر، والله على قد ما أقدر، إني أنا أكون حتى في نبرة صوتي مش بقول شيء يعني بنتقد أو بستنكر، لكن احنا بنضع الأمر قدام حضراتكم سواء مسلمين أو غير مسلمين، عشان بناء العقيدة عند الفئة المسلمة، وعشان غير المسلمين اللي بيسمعونا وهم بيحكموا ايه اللي انا اقدر اقوله لابني لو انا بحكي له الرواية الاسلامية او الرواية النصرانية. اقول له ايه؟ اقول له ان الله عز وجل له القدرة الكاملة والتحكم الكامل، وزي ما هو الله عز وجل خلق سيدنا آدم بلا اب ولا ام، وخلق السيدة حواء من ضلع سيدنا آدم، وقادر برضو ان هو يخلق سيدنا عيسى بدون اب من السيدة مريم فقط، لأن هو قادر ويقول كن فيكون. أو إن أنا أقول الرواية النصرانية إن في حلول إقنومي من روح القدس اللي هي الله عز وجل، وتحمل السيدة مريم ابن الله بلا خطيئة، وإن هو الله نفسه ولكنه متجسد في إقنوم الإنسان اللي هو سيدنا عيسى، وإن هو يولد بعد 9 شهور، وإن هو يختن بعد 8 أيام من ولادته. نترك لحضراتكم الحكم بمنتهى الحيادية. ملاحظين يا جماعة؟ ملاحظين ان نفس الآيات اللي بتبني العقيدة عند المسلمين بتفند العقيدة عند غير المسلمين. الآيات واحدة، الجمل واحدة، ولكن اللي يقراها من غير المسلمين يتغير إذا كان هو بيبحث عن الحق إن شاء الله رب العالمين، واللي يقراها من المسلمين يثبت. طب نتنقل يا جماعة بقى لتعظيم الله عز وجل لسيدنا عيسى، وتيجي الآيات يا جماعة بقى ونشوف التحدي، ونشوف القدرة الكاملة لله عز وجل. ورسولا إلى بني إسرائيل، الكلمة دي يا جماعة كلمة تحدي لكل النصارى، واحنا يا جماعة بنقول نفس التحدي. حد يجيب آية من الإنجيل على لسان سيدنا عيسى عليه السلام بيقول فيها إن هو بعث للعالم كله،
لا يوجد يا جماعة آية في الإنجيل على لسان سيدنا عيسى بيقول فيها إن هو بعث العالم كله. بالعكس، هو سيدنا عيسى قال نفس الكلمة اللي ذكرت في القرآن الكريم في الكتاب اللي هو بين إيدين النصارى دلوقتي، اللي احنا كمسلمين معتقدين وموقنين إن هو حرف، ولكن حتى بعد تحريفه لم يجرؤ أحد ولم يستطع أحد إنه يغير الكلمة اللي الله عز وجل قالها إلى بني إسرائيل. فتلاقي في إنجيل متى الإصحاح 15: ثم خرج يسوع من هناك وانصرف إلى نواحي صور وصيداء، وإذا امرأة كنعانية خارجة من تلك التخوم، واحدة عربية من قبائل كنعان، صرخت إليه قائلة: ارحمني يا سيد، يا ابن داود، ابنتي مجنونة جدا. فلم يجبها بكلمة. فتقدم تلاميذه وطلبوا إليه قائلين: اصرفها لأنها تصيح وراءنا. فأجاب وقال: لم أرسل إلا إلى خراف بيت إسرائيل الضالة. شايفين يا جماعة العظمة يا جماعة؟ شايفين التحدي يا جماعة؟ إلى يوم القيامة محدش يقدر يجيب آية غير اللي سيدنا عيسى قالها فعلا، إن هو أرسل فقط لبني إسرائيل. وده السؤال اللي لازم كل حد على عقيدة النصرانية يسأل نفسه: إزاي شخص بيقول إن هو أرسل فقط لبني إسرائيل ويكون فعلا هو موته على الصليب يمحو الخطايا ويمحو خطيئة سيدنا آدم ويمحو خطيئة البشرية كلها، وأن بذلك تستطيع البشرية تدخل الجنة؟ لازم كل واحد يفكر يا جماعة ويشوف الآيات والآيات العقلية والآيات النقلية، علشان دي جنة ونار. شايفين بقى يا جماعة؟ شايفين التعظيم لسيدنا عيسى عامل إزاي؟ ويكلم الناس في المهدي وكهلا في الآية 46: ومن الصالحين ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله. شايفين التعظيم؟ شايفين القدرات اللي ربنا سبحانه وتعالى اداها لسيدنا عيسى؟ والإسلام والقرآن بيذكروهم بشكل مبسط جدا وواضح جدا، تعظيما لواحد من أولي العزم من الرسل سيدنا عيسى عليه السلام. ولكن هنا يا جماعة لازم يكون لنا وقفة مع كلمة بإذن الله دي، لأن الكلمة دي يا جماعة ذكرت في الإنجيل كتير جدا، وسيدنا عيسى كتير جدا في الإنجيل يقول إن أنا ما بعملش حاجة إلا بإذن أبي، ما بعملش حاجة إلا بإذن الله الذي أرسلني. إزاي يا جماعة؟ إزاي يكون الحاجة قدام عينينا بهذا الشكل وتذكر في الإنجيل وتذكر في القرآن إن كل حاجة بيعملها هذا النبي العظيم وهذا الرسول العظيم بتكون بإذن الله عز وجل؟ في إنجيل يوحنا الإصحاح 11 من الآية 39 اللي هي قصة وفاة أحد الأشخاص وإن أخته بتروح لسيدنا عيسى عليه السلام عشان يحيي مرة أخرى، قال يسوع: ارفعوا الحجر. قالت له مرثا البنت اللي هي أخت الميت: يا سيد قد أنتن له لأن له 4 أيام، بقاله 4 أيام ميت، الراجل خلاص جثته عفنت خلاص. قال لها يسوع: ألم أقل لك إن آمنت ترين مجد الله؟ فرفعوا الحجر حيث كان الميت موضوعا، ورفع يسوع عينيه إلى فوق. شوفوا يا جماعة الآيات بقى عاملة إزاي. ورفع يسوع عينيه إلى فوق وقال: أيها الآب، أشكرك لأنك سمعت لي، وأنا علمت أنك في كل حين تسمع لي، ولكن لأجل هذا الجمع الواقف قلت ليؤمنوا أنك أرسلتني. ولما قال هذا صرخ بصوت عظيم: العازر هلم خارجا، اللي هو كان الميت. فخرج الميت ويداه ورجلاه مربوطات بأقمشة أو بأقمطة ووجهه ملفوف بمنديل. فقال لهم يسوع: حلوه ودعوه يذهب. فكثير من اليهود الذين جاءوا إلى مريم ونظروا ما فعل يسوع آمنوا به. شايفين يا جماعة الآيات؟ إزاي هذه الآيات بهذا الوضوح تكون أمام أناس بيقرؤوها وبيقولوا إن في شخص بينظر إلى السماء إلى فوق ويقول: يا رب أنت بتسمع لي، يا رب أنت بتستجيب لي، يا رب، علشان يؤمنوا بيه. ويروح يأمر الميت إن هو يقوم، فيقوم هذا الميت. وفي الآخر نقول إن لا، هو المسيح هو الله. وبالحق